بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل ريفيو عن الغسالة توشيبا اللي هي 13 كيلو، اللي هي الفوق اوتوماتيك. ان شاء الله هبدأ معاكم اقول لكم كل حاجة فيها. بس انا عايزة اعرفكم ان انا جايبة النهارده نعمل صيانة ازاي. صيانة ليها نعملها ازاي؟ لو المية ضعيفة نعمل ايه؟ لو ما بتنضفش كويس نعمل ايه؟ طبعا دي حاجات مهمة جدا جدا وعايزة اعرفها لكم. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. دي طبعا اللون الابيض زي ما انتم شايفينها كده، في منها السيلفر. السيلفر يا جماعة بيزيد عن اللون الابيض ب 400 او 500 جنيه. فطبعا العروسة عايزة اي لون بقى تختاره السيلفر. لكن انا ما بتفرقش معايا ابيض. المهم الغسالة تغسل كويس وتنضف وتبقى زي الفل. طبعا احنا التشغيل بتاعها مش عايزه اشرح التشغيل، بس عايزه اشرح الصيانه بتاعتها، لان ده المهم. لان ناس كتير قوي قالت لي على المعلومات ان هي فعلا ما بتنضفش معاها، الميه بتاعت الشطف قليله ليه. فاحنا هنقول على المعلومات دي مهمه قوي، ده فيديو مهم جدا. طبعا اول حاجه لازم تعملي لها التوصيله بتاعت البارد والسخن. التوصيله بتاعت البارد والساخن يا جماعه اهي، ده التوصيلتين دول. طريقة التشغيل يا جماعة سريعا كده لأن ده مش موضوعي النهاردة. زر التشغيل اهو، ده التشغيل، ده الإيقاف، ده ستارت لو عايزة توقفي الغسالة منه. توقف مؤقت يعني توقف مؤقت تشغيل، وتوقف مؤقت يعني لو عايزة تحطي غسيل أو تحطي مثلا تزودي المسحوق بتدوسي على ستارت وتفتحي وتحطي الحاجة تاني وتقفليها. انا عندي الخاصية بتاعت الغسالة بتاعتي دي هي 13 كيلو يا جماعة. الخاصية ان انا ما اقدرش افتح الغطا كده وهي شغالة، لا، لازم ادوس على ستارت، لان الغسالات اغلبيتها بتتفتح وهي شغالة. لا، انا عندي الخاصية اللي هي ما تفتحش وهي شغالة. ده الحاجات دي اللي هي ساخن هوت، ورم دافي، وبارد كولد اللي هو ايه. طبعا عايزة تعملي بسم الله الرحمن الرحيم سريعا كده التشغيل بتاعها. التشغيل بتاعها سريعا كده اللي هو طبعا معروف. تشغيل، بعدين الايقاف اون اوف، وبعدين هنا الزرار ستارت، ده تشغيل وتوقف مؤقت اللي انت لو عايزه تشغلي بتشغلي، لو عايزه توقفي عشان تحطي مسحوق تزودي المسحوق في الغساله بتوقفي منه اللي هو ستارت. وبعدين هنا التلاتة دول بتوع الميه هوت، ساخن، ورم دافي، وبعدين كولد بارد. طبعا اول ما بتشغل هي على الساخن اللي هو اول واحد اللي هو ده. انت لو عايزاه ساخن يعني لو فاتحه السخانه هتشتغل على طول ساخن، لو مش فاتحاها هتشتغل بارد. هنا بقى الدورات بتاعتها الاعتيادي اللي هو دورة النقع، اللي هو الغسيل التقيل، بطانية، لطيف. هنا المعطر، دورة معطر بتعمليها، تنظيف الحوض. هنا لو عايزة تشغلي غسيل بس بتعملي غسيل بتدوسي على تضغطي على غسيل بس. لو مش عايزة الدورة اعتيادي، لو اعتيادي بتدوسي بتعملك الدورة كاملة. لو انت مش عايزة الدورة اعتيادي، غسيل وشطف وعصر اللي هي الاعتيادي، لا هتعملي الغسيل بس اهي، تضغطي على الغسيل بس بتعملها لك 15 دقيقة، وبعدين تديكي صفارة وبعدين تقف. بعدين تعملي الشطف برضو نفس النظام، بتاخد 30 دقيقة. وبعدين اللي هو الدوران السريع ده اهو، ده اللي هو عصر بس. لو عندك غسيل خارجي، غسيل خروج مثلا، غسلاه في شوية طرح او حاجة بتاعت خروج، بتعصريهم مثلا، بتضغطي على الدوران السريع ده وبتعصره. هنا بالنسبة لبرنامج المية بتاعها بيبدأ من 25 لتر، بعدين 60، 82، 100، ده على حسب الغسيل قد ايه.
بتاعك. يعني بتحط له 60 لتر لو هو مثلا شويه مش كتير، لو كتير بتحطي ال 100 لتر على الاخر. يعني اخر حاجه هي ال 100 لتر اهو. 25 60 82 بعدين 100 حسب ما انتي عايزه تعملي الميه قد ايه عندك. ده مش موضوعنا، بس هي ايه، حبيت اعرفها لكم بسرعه كده. اول حاجه احنا عايزين نعرف دوره الصيانه بتاعتها، هي ليه مش بتنظف. هنقول دلوقتي هي ليه مش بتنظف. 3 حاجات. نمره 1 انك انتي اول حاجه في الصيانه بتاعت غساله توشيبا الفوق اوتوماتيك يا جماعه، ان احنا الفلتر ده اللي في الجنب ده اهو بتشيليه بتنضفيه. في سهم كده بتضغطي لتحت بيطلع الفلتر ده في ايديكي. بصي ادي الفلتر اهو، اضغطي لتحت السهم اهو يطلع معاكي كده اهو. شايفه الحاجات اللي مش نظيفه كلها بتاعت الاوساخ بتاعت الغسيل اهي. ده وبرده المكان هو برضو المكان ده يتنضف. شايفه الحاجات السودة دي، ده برضو بيتنضف. بتنضفيه انت كده اهو بشويه ميه بيطلع كده في ايديكي. وبرضو بالنسبه لده، ده بيتغسل تحت الحنفيه، بغسله عادي جدا وهنشوف دلوقتي. وتركبيه تاني، نغسله ونغسل المكان بتاعه ده وايه وتنشفيه تاني. وبرضو هقولك بيتفتح ازاي الفلتر ده، ليه فتحه تانية غير دي برضو. فلتر ادي الفلتر اللي طلعناه اهو، الفلتر اهو. شايفه الاوساخ دي اهي تحت الحنفيه بيتغسل بينضف بسرعه اهو. شايفه وبنفتحه كده اهو. شايفه السهم ده بتضغطي عليه كده اهو. شايفه ادي الحاجات اللي ما بتخليش الغسيل ينضف. تراكم الاوساخ ده يا جماعه ده بيتشال ويترمي. ده ما كملش معايا شهر بيعمل كده. اغسله اشيل ده اهو كده اهو واغسله تحت الحنفيه واركبه تاني زي ما كان. ادي غسلته تحت الحنفيه اهو، غسلته اهو يا جماعه زي الفل اهو. هنركبه مع مكانه ونضفنا مكانه كمان، مكانه يتنضف اهو يا جماعه. الفلتر اهو ركبته بعد ما غسلته تحت الحنفيه ونضفت مكانه برضو. وده المكان ده بتاع الدوني. المكان ده بتاع الاريال الدرج ده. تاني حاجة في التنظيف هنقول عليها دلوقتي وهي دورة الخل. تحطي كوباية خل كبيرة وتشغلي الغسالة اهي. استنوا، دورة الخل هتضغطي دورة التنظيف دي. تنظيف هي فين التنظيف؟ تنظيف الحوض اهي. تنظيف الحوض اهي يا جماعه. تضغطي على تنظيف الحوض ده، تحطي كوبايه الخل وتدوري عادي وهتعمل دوره عاديه خالص. وبعدين عادي خلاص هي الدوره هتبقى عاديه، يعني كانك بتغسلي الغسيل بس تحطي كوبايه الخل وبس وتقفلي الغساله وتشغلي تنظيف الحوض. نمرة 3 ودي الحاجة المهمة جدا جدا جدا، وهي نمرة 3 في التنظيف يا جماعة، الوصلات السخنة والبارد دي ترسب المية بتاعتنا اللي هي بدخلها الوصلات. المية بنشطف بيها هي. طبعا ده من عمليات التنظيف برضو. ولو المية ضعيفة بتاعت الشطف بتاعتك هتعرفي دلوقتي السبب ان احنا دول بيتفكوا، السخن والبارد، وبيتنضفوا برضو. يعني هفك دي كده، ولو جامده فكيها بدي حاجه زي كده، دي تفكي بيها كده لو هي جامده. بصي بدي بتتفك على طول، تفكيها كل اسبوعين هتلاقي اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه الفلتر اهو. الفلتر ده بيتشد كده. الفلتر ده اهو، الفلتر ده اللي جواه يا جماعه، جوه دي هنا بيبقى متركب هنا، تشديه كده اهو
نضفي كده اهو، بيبقى فيه رملة من المية، هي دي اللي بتخلي مية الشطف قليلة عندك في الغسالة. انا باستمرار بنضفه، يعني كل اسبوع بفتح المكان ده واطلع الفلتر ده وانضفه كده اهو، بينزل منه رملة اللي هي بتبقى جاية من المية يعني في المواسير وكده، وتركبيه تاني كده اهو. انا باستمرار بنضفه. وده الساخن برضو بتعمليه كده برضو. وده كمان يا جماعة بتاع الساخن اهو، الوصلة التانية انا شلته عشان برضو تشوفوه اهي، ممكن تشوفوه بقى يا رملة. انا ممكن الاقي رملة او بص الوسخ اللي فيه دي اوساخ من ترسبات المية يا جماعة، دي ما بتخليش الغسالة تنضف كويس، ما بتخليش مية الشطف كتيرة، بتبقى ضعيفة. هو ده السبب. الحاجة التالتة دي اللي انا قلتلكم مهمة جدا، بصوا المنظر، بصوا المنظر، دي لازم الفلتر ده بتاع المية يتنضف سواء الساخن او البارد اهو. قفلناهم تاني اهو، قفلناهم وربطنا عليهم جامد كده. التلات اسباب اللي مش هيخلوا الغسالة بتاعتك تنضف كده. قلنا الاسباب اللي تخلي غسالتك تنضف وتخلي الغسيل زي القشطة وجميل، 3 اسباب اللي قلناهم دول. ولو عجبك الفيديو لايك وشير، سبسكرايب، فعلي الجرس، ومع الف سلامة.